خوتي، فين خواتاتي وامهاتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اول حاجة ما يمكنش ليا نبدا الفيديو بلا ما نقول لكم شكرا بزاف على هذوك les likes ديالكم وعلى les commentaires ديالكم اللي قلتوا لي تمشي دار وتجي دار، تمشي دار وتجي دار. راني كنشوفهم وحق الرب، الله يكبر بكم، شكرا بزاف. ثاني حاجة، الناس اللي تابونات مرحبا بكم من جديد، وعدنا من جديد وان شاء الله ما نبقاش نغبر كيف العاده. ما تنساوش واحد like وما تنساوش تابوناو، اللي مازال ما تابونا يتابوناو وتفعلوا الجرس باش une fois شي فيديو ولا شي حاجة يطلع عندكم. بلا ما نطول عليكم، كنحبكم قوي قوي. فرجه ممتعه. الصاك اللي طلق سكينة بن جلون. هذا هو الصاك اللي طلقات عليه سكينة بن جلون. هذا par contre هذا croco، هذا ساوي 30 مليون. انا هذاك ديالي خديت la même couleur mais ماشي 30 مليون، ساوي 6 ونص. دابا داك العام اللي كان كيسوى 6 ونص، دابا راه كيدير 8 المليون. هادو c'est des sacs qui prennent de la valeur. استثمار، ماشي تضيع فيه فلوس. اختي شمن استثمار؟ الله يرحمك الوالدي، واش يحسب لك حنايا غنشريو بارطمه غنبقاو نكريوها؟ سيري حالتك ويا كنتي، وديك الصاك ماكش غادي ديري فيه كاع، حدك غادي ديري فيه عكار فاسي و les couches taille 5. حلل على الرجل الزواج أربع نساء، وحنا نسا ما قالش، c'est-à-dire ما عطاناش حدود. نتزوج الاول والزوج والثالث والرابع والخامس. حبيبي عينيا، اللي ما عجبهاش الحال la puerta الى جات على راه نجي لي la puerta. الناس كيشدوا راجل واحد بجوج يدير، وانت ها انت راه هي شارلومانتي ديال المغرب. واقع انت دايرة تزوجات بشي اربعه، واقع تزوجات بهذا وبهذا وبهذا وتزوجات بهذا السردي هذا راه باقا مزوجه به. شتي télécommande télécommande وعندها جوج حجرات، وانت ركبوا لك اربعة ديال الحجرات وما خدمتيش. انا الحولي راه شريته، راه في زعير. قال لك لو وصلتي لزعير قول كلام الخير. راه عند نسابنا في زعير، شريناه بواحد الثمن شوية قليل حيت الثمن شوية قليل، هي شي 90 ولا 100. من هنا ماشي شغلك، حيت من هنا للعيد غادي يتزاد داكشي. انا شريته شوية بواحد 80000، غنعاود فيه البيع، نقدر نعاود فيه البيع، نبيعو ب 160000 وناخذ واحد اخر. ليش انت هذا plan 80؟ دابا 80000 انت جاتك اختي قليله، راه كاين اللي ما عندوش اختي باش يعيد وانت جاي تقولي لنا 80000. انا بغيت لك 80 دقه. الحلم ديالي هو توصلني شي وحده لهاد الحاله. نولي نص. ما حاله ما والو. ربي اللي كان سبب. ما كاينش اخويا اللي يستاهل انك تولي عليه في هذه الحالة هذه من غير امك، الا كانت توقع على شي حاجة وما في يدكش نتايا كيفاش دير تنقذها. الام هي اللي تستاهل نتفنى على ودها، اما اي واحد كيعوضوا ربي، والحمد لله على نعمه النسيان. باش نجيك من الاخر، واش هي تمشي تعيش حياتها وتمشي تسكسف وتبربس وتمشي ما تخرج مع هذا وتطلق هذا وتضحك مع هادي ودير رجل على رجل وتشرب des jus d'orange، وانا نجلس كنشلخ في راسي؟ انا نعطيك ثلاثة ديال الطرقان، انت اختار الطريق اللي عجباتك. كاينه هاد الطريق هادي ديال عمر، ها هو تزوج وطلق، شوف الطريق اللي مشى فيها. كاين الطريق ديال هباط، ها هو تزوج وطلق وشوف الطريق شنو مشى فيها. وكاين هاد الطريق هادي ديال الدري، ها هو تزوج وطلق وشوف الطريق اللي مشى فيها. انا نختار الطريق ديال هباش، لحقاش اي حاجة في هاد الحياة هادي كتعوض. بنت كيعوضها ربي وراجل كيعوضو ربي، الا حاجة واحدة اللي ما كتعوضش هي الصحة والوالدين، ديرها في بالك. الحبابات ديالي، انا واقيلا خصني ندير كاميرا هنا بحال ديال مالي الماطر اللي كيحفروا الانفاق. خاصني ندير كاميرا هنا فين ما مشيت. اختي كتنساو جيت عندنا كرفيسه صاحبتي اللي كنعاود لك عليهم ولدت رسماتها مروه. ما هاد اللبسه هادي اللي لابسين نتوما ماشي ديال الرفيسه بالرجوله، هاد اللبسه اللي لابسين ديال المنمر وكذا ديال دورو المجامر. والله تنزرزر مو في المحاكم. ما عمرني وقيلا، انا عمرني بغيت. موكا موكا. ماشي تكون خارج انت وياه في الزنقة وغادي في الشارع والدريه الضحكة هادي كلشي غيدير فيها يحسب لهم على شي حال. واش كاين الصداقة ما بين البنت والولد؟ السمية ديالك؟ رايان. ريان، واش كاينه صداقه بين بنت ودري 100% نقية في نظرك انت؟ خويا راه سميتو ريان ما سميتوش رانيا، كيفاش في نظرك انت؟ في نظرك انت. والسيد كتشوفوا فيه متر و99، انت جاي تقول في نظرك انت؟ لا والو، 100% نقية محال، ما كايناش. راه ما يكونش. لا لا، ما يمكنش. لا، ما تكونش. ضروري، راه الدراري كاملين بينا عارفين التفكير ديال بعضياتنا. راه انا الا كنت دري وكانت عندي شي صداقه مع بنت، ضروري نقدر نشوف فيها شي شوفه ناقصه ولا راه ما يمكنش. واخا انت تكون ما باغيش، راه الشيطان. ولد الحرام. بالرجوله اخويا، والله ما كذبش بالرب. انا بعدا ما عنديش في القاموس اللغوي شي حاجة سميتها ami باش نجيك من الاخر. مالي انا كابر في هولندا ami؟ هي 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 الخوينزه، سيري امي انت وياه، سيري بقاي انت وياه، علاش جاية عندي حالتك ويامك؟ باذن الله غدا غادي توصل، والحفله كاينه نهار السبت كما ديما. الناس اللي كيعيطوا كيسولوني واش الحفلة خالتو الدريسيه كاينه، كاينه الحفلة وكاينه لاله نجاة ان شاء الله باذن الله غدا نمشي نجيبوها من المطار. مسكينه مخصوصة ما عندها ما تاكل، ضروري خصها تحضر لهاد الحفله. ايوا واش غنقول لك؟ قال لك حط يدك على قلبك، اللي ضراتك ضرات واحد اخر. انا كنهضر على راسي، انا ما نقدرش بنتي تكون عندها مشكل قدو قد السخط. وانا نمشي نغني ونشطح في قنت اخر وهي غارقة، من السبع المستحيلات. وخا نكون انا ساني الالتزامات ديال ما عرف شنو، ما نمشيش. ما راش غيوقع كاع حدا فلوس. حيت عندنا بزاف ديال البالز، خلينا الحوايج ديالنا، خلينا الخدمة ديالنا تما. هي تمشي لتورونتو اليوم، انا غادي نمشي للمغرب. هي غدا عندها عاوتاني ال billet للمغرب، يعني هي غتوصل حتى لغدا للمغرب، انا نوصل قبل منها بنهار. خاصها تمشي تهز البالز، عندنا 4 الباليزات خاصها تمشي تهزهم من تما، صافي ديك الساعة تجي. المهم كان حلم، الحمد لله حنا جينا، الحمد لله حنا حققنا وشفنا. كنت باغي نحط لكم ستوريت البارح فرحان، كنحاول نكون فرحان حيت كان عندي الحلم ولكن ما كتبش ليا. فيها خير، كلشي كيتعوض كيف ما قلتو، الفلوس كتعوض، الحياة اخويا لا لا عمي ضحكتيني بالدموع قرب. ديما كتبكي ديما صاحبي، مشيتي كندا تبكي، مشيتي لدبي تبكي، مشيتي للامارات السعودية تجي للمغرب تبكي، سير وكتبكي. ما كان صاحبي عافاك ما تبقاش تبكي، عافاك كتبقى تبكيني من الضغط، عافاك على كوي. الله يوصلك على خير. علاش صرا هادشي كاع؟ Parce que جيت ندير السياحة، فاهم؟ Parce que هما عايشين بالسياحة، شايف؟ هما الرزق تاعهم كاع، لو كان ما يدخلش touriste للبلاد، بلاد تكولي يا اخو، فاهم؟ عايشين بالسياحة، وانا رحت en tant que سائح. انت كتهضر وانا كنشم فيك الريحة ديال البول الخوينز. رحت نسيح، فاهم؟ رحت نسيح، صرفت دراهم لي خاوتي بزاف، راك شايف؟ اي ومن بعد بصح كنت نشوف انا خاوتي قبل ما نروح، كنت نشوف باللي les influenceurs ولا les créateurs de contenu، صناع المحتوى ولا تاعهم تاع برا، تاع l'Europe ولا، فاهم؟ يروحوا تما يقلبوها شريكي، شايف؟ يروحوا تما يديروا bordel. كيجيو كيضحكوا كيزاو كيمشيو في حالاتهم، ماشي كيجيو كيديروا هذاك كيمشيو يبولوا في التيرانات. دابا انت يعجبك يا مصدي يجي شي واحد يدخل لك للدار ويبول لك في الدار ديالكم؟ ما غاديش يعجبك الحال. يلا انت جيتي سياحة، انت مشيتي سيحتي في الحباسات، يعلم الله اش داروا لك تما، ولكن بالصحة والراحة تستاهل. برافو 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 برافو، هزيتك الفوق، هزيتك الفوق شوية عليك، شوية شوية، اللهم صل عليك. قالت له زيد ديك الفوق، صدق هز رجليه الفوق. قبيلة في جوايه د بلايا وقفوا واحد السيد بموتور. نتوما كتعرفوا دابا عاملين حمله على مواطر، وديك السيد اللي بموتور كانت معاه واحد البنت، قسما بالله العلي العظيم ديك المنظر باقي لي في العينين ديالي. وقفوه بموتور، هو باش ما يوقفش بدا كيحاول انه يهرب يتحشى في الطوموبيلات، معاه بنت غليطه شتيتو، دفع ديك البنت. البنت غليظة وستيتو. قسما بالله دفع ديك البنت من موتور وهرب. تخيل بنت بقات مسيبه في الارض في ال rond-point اللي كيطلع على النجمة، ال rond-point de بلاي اللي كيكون غيطلعك على النجمة. بنت بقات مسيبه في الارض مسكينه، بقات مشلوطه، وهو شبر وهرب. باش تعرف ان فيهم الدغول، اولا بنت معاه خلاها مسيبه امام الامة حدا الناس، مسكينه يلاه ناضت مشلوطه كتمسح في حوايجها وتمسح في يدها. ايوا راه تحمد الله ملي ناضت. حنا دابا اش غنقيو لهم اختي؟ نمشيو نسيبوها نهزوها؟ ما عندنا ما نلقيو لها، هي كباش معاها تحمل مسؤوليتها، هي غادا مع واحد ما يستاهلش. وحنا ايه ملي كيقول لها واحد اختي راه بغيت نتزوج بكم سترك ما كتبغيش، وهي غادا مع واحد كيطير كيفرفر راكبه وراه معنقاه وغادي كتهز كيكابري بها وفرحانه وسعدانه. ملي كتكون فرحانة وسعدانه ايه مزيان، وملي كتسيب في الارض كتجيو يبقاو يبكيو ويشكيو عندنا، حنا ماشي سوقنا فيهم. اللي دار شي الذنب يستاهل العقوبة، تحمل المسؤولية ديالها من الاخر. كما واحد جاي يتعرف عليا قال لي انا ingénieur، قلت له ماصو، قال لي لا كارولي انا واه ماصو كملت قرايتك، غير الماصو يوزن بالخيط وانت توزن بالمسطره والقلم، وين راه la différence؟ انا عمي محمد ثاني ingénieur، بصح ingénieur تاع الخيط وانت ingénieur تاع ورقة و stylo، oui le pro زعما نفس الشيء. هي احمد عيسى، عيسى احمد. تيسيرش من احمد عيسى، عيسى احمد. وانت دابا انت غتقارني راسك ببنت الناس، بنت الناس كتبقى بنت الناس، السلقوطه كتبقى سلقوطه، يعني راه كاين الفرق بيناتهم. انت غتقارني انفينيكس بايفون 17، حالتك وهي مكو كنتي قريتي وعايشي كاع ما كنتي تقولي هاد الهضرة هادي. انا راه ديما تنقول لكم راه هاد الحياة هادي تتعطيها للمجمكين بحال هاد المجمكه، هاد المصاد ديالي، حالتك ويامك. يا ويت هذاك منين دايزر. يا ويت هذاك منين دايزر. انا ما عمرني شفت شي واحد مدريسي صنداله. والاخوان هادشي هذا راه مخنوق، انا هاد لابافو تتلوح ملوح فيه الزبل، ملوح فيه اتاي، مخنوق والله الا مخنوق. كيفاش الشعر؟ حتى الشعر ولا كيتلح في لابابو؟ لا حشومه كاع اللي لح زعما الزبل هنا حشومه عليه. لقينا فيه دابا الشعر ساد، الشعر والزغاب والقشور ديال البيض والاخر ديال اتاي، ها هو والله الا لامبلونطي بالرب. ايوا اخويا ما عندك ما دير، ما عندك ما دير، راه كانوا كيدوشوا فيه، يلا ناضوا. سلام، احنا نمشيو ندوشوا ونرجعوا، سمعتوا؟ يلا سير بالصحة والراحة. الله يحفظك اخويا. ها هي الاخوان 370 مليون سنتيم، مدينة الدار البيضاء فراشة. تفضل معي يا مولاي، مساحة مبنية 140 في 140 في 140. يلا الدراري جريو جريو قبل ما تطيح. عندما يلتقي الواقع الاخوان مع الخيال. ها هي الاخوان. علام اليوم حدا البحر وغدا غتلقاها في البحر. قالت لك مشيت درت شي تحاليل، قال لي الطبيب راه حامل وانا عرسي السيمانة الجاية. مزيان، ايوا عادي، ياك راه كتوحمي. قالت لك يلاه كنتوحم، قالت لك منين هادشي، منين خرج ليا؟ قالت لك ما فهمتش انا منين جاني هادشي. كنعرف معاك كتسوليني انا ما خرج ليا، سولي راسك من خرج لك. واش تي ça va pas؟ هذا ديال اخر الزمان. دابا اش غندير؟ مع محمد، مع الكاف، مع البراد. قالت لك انا ما عارفاش، انا يلا عرسي السيمانة الجاية، اش هاد الحالة اللي انا دابا فيها؟ انا ما عارفاش انا. كاملة ما عارفينش الشريفة، على مالنا، على اللي حملناك، سيري قلبي على بوه. قالت لها الهضرة ديال اخر الزمان، والله لا عياط الكبار وحق الرب الى نعمه، كنموتوا عليكم حنا. ديالي environ 68 عام تنقلب على شي دريه يعني تكون زوينة، من 20 عام حتى 45 مقبولة. ورغب المواصفات خاصها اول حاجة تكون زينة، تكون ما هو شعر كحل، ما هو شعر يعني بين وبين، وتكون طويلة في la taille، ما تكونش غليظة، لانه غليظة بالنسبة ليا. عمي ما حشمتيش كتقول هادشي هذا، ما قلتوش انا اللي عندي 19 عام. هي ماشي نقولوا ما مزياناش، ولكن انا باغي la taille ديالي تكون طويلة وما تكونش غليظة، تكون moyenne، ولكن une fois تشوفها تعجبك. الدريه تكون خفيفة يعني زينة وطويلة، تشوفها تعجبك. من حقك يا عمي، من حقك، ولكن 20 عام صراحة راه كبرات، حاول تشوف شي وحده تكون عندها شي 19 ونص. جاب مراتو لفرنسا وجرات عليه. دابا ما غاديش نصدق، غادي تخرج دابا، غادي نعيط la police. D'accord واخا، بس دابا يلا زيدي، يلا زيدي انت. الدراري اقسم بالله تا هي اللي دايرة هادشي كامل، قسما بالله. المهم هادشي الدراري عقلوا عليه، هادو سكريني وهادشي هذا كامل، sais pas واش كاين كاميرات ولا شي لعيبة ثاني، المهم راكم عارفين. يلا عافاك. ودي يا ودي، والله اخويا انا تمشي في حالتي، والله ما نبقى عايش معاها، واخا شكون عند تعطيني الوراق ديال الجنة. مال فرنسا زعما هي اللي فيها طرف ديال الخبز، الحياة كاملة فيها طرف ديال الخبز، والحمد لله على نعمه الحياة. كتبقاو تحطوا راسكم في مواقف بايخة، صافي ما تفهمتيش انت وياه، الله يعاون، الله يعاون العاونات باش نجيك من الاخر. سكينة بن جلول قالت لكم هي اللي كتعلق للراقص. اللي علقتي للشيخ 10000 ريال 50 اورو، شافني درت لها 50 اورو راقصه، قلت له انا اللي كنعلق الراقصه، شوف خلوش ما يعلقوا عليا. واحد السيدة قالت لي انا فهمتك سكينة اش باغا تقول، العبد الحر بالغمزه والعبد بالدبسه. سالينا راه كنوصل des messages غير بالفن، وبنادم كيبغي يتفرقاو. Les influenceuses كبارات وواصلات كنكتب جملة كنفرقعوهم. حنا نقولوا لك شكون هاد les influenceurs اللي تدوي عليهم، انت تدقي على داك الشيخه مايا، حنا راه تنفهموا، حسابك حنايا واكلين تبن، ولا هي اللي شيخه، هي اللي مكتوبة عليها شيخه بالطومبو، شيخ الشيوخ، حالتك ويامك. على الزعمه الفلفل. ويلي. اخويا ما نعرف علاش درت له الفلفل، انا ما تنعرفش. انا يا خويا عقلي حابس، عقلي خالي من الجراثيم، تشوفوا غير نتوما. علاش كتبغيو غير الشوهه؟ علاش شتي دابا ولا كنا دابزنا انا وعلاء في هاد الصفيره هادي وخرجت انا كنبكي عليكم، ولا هو كيخرج كيهضر عليا، واو كنتو غتفرجوا. ديك الناس اللي ناقصين يكونوا كيحسوا بواحد كيتلددوا. ما تلددنا اختي على والو صراحة، غيلفتينا بهاد اللعيبة ديال الكيتشوب اللي عندك هنا. سيري غسليها حالتك بعدا عاد جي دويتي. انت شكون دافيك، شكون تسوق لك؟ الناس راهم عايشين الحياة وكيديروا في البروجيات، وكيدشي كيتزوج شي كيطلق، انت مازال تتبكي انت وديك كتبكي انت وديك علاء كوين ديالك، حالتك وفي ايامك. غنتصوروا مع اكبر قلب، اكبر قلب. اخويا هذاك القالب، هذاك بالذات، هذاك القالب هو بالضبط. صافي كمل من عندك. ونزيدك حبيبه ديالي نقول لك واحد الكلمة ديريها في بالك اسرع، راه ما تجاويش قدام حبيبه ديالي، ما تكومبارايش بيا. ما عرفتش ليه ما تكومبارايش بيا، راه مستحيل تكومباراي بيا، راه ما تكومبارايش بيا، راه واعرة عليك بزاف. ال niveau ديالي هربان، كنبيع الحوت حواته، كنصيدها من الماء، كنجيبها حلال، سمعتي؟ كنجيبها حلال، عايشه VIP الحمد لله، وهذا من فضل ربي. هذا من فضل ربي. انت هذه باينة كانت كتهضر مع شي واحد عنده شي كاميو، هما اللي كيكونوا كاتبين ديك اللعبة، هذا من فضل ربي. اش اي وحده تتقول لك حبيبه، تتبداك بحبيبه وكذا وهذه عارفيها غتجي من وراها شي نتفه. اجي كون كانت حدا هذيك كنت فتها، والله حتى كنت فتها. ناري هاد النوع شحال تيخلعني، ما تنقدرش عليه انا، تيخلعني وتيدهزرني فهمتي. حتى تقيسو غيصيفطك للحبس الا قاسك مشكلة، يعني كيف ما درتي مشكلة، يعني شنو غادي دير؟ هرب وتفادى المشكل، هرب هرب هرب. الجانب اخر من الزواج، هي كنطيب ونصبن واو بزاف. واش انت تزوجتي بيا على قبل هادشي؟ ما كتخرجني ما والو، كتجي من الخدمة كتنعس، كتعاود ثاني تخرج من الخدمة كترجع كتاكل وكتنعس. وشنو انا ما نخرجش ما نشوفش الدنيا؟ خرج سيدي بنتني انا عايشه الطروطوار كاع، انا كاع ما طالبه كبيرة، غنشوف الناس ويشوفوني، ولا يديني شي طبيعة نجلس انا وسط الكركاس، نبقى انا جالسة في الدار صافي. هادي هي الحياة، ما نخرج ما ندرج، تجي انت كتنعس مقابله غير خويا انا ما خرجتيهاش راه ما غتسكتش، غتبقى هكا حتى الغدا. الكوزينة مقابله غير التصبان وبزاف. واش تمزوج بيا على قبل هادشي؟ نيشان هادشي كاع ما كتبتي هنايا في العقد. ودابا انا ما سوقيش، انا دابا بغيت نخرج، غتنوض تخرجني، ما تبقاش تعطيني مشتي دوي معايا، قولي واش غتخرجني ولا ما غتخرجنيش باش نعرف حتى انا واش ندير العشاء ولا ما نديروش. سمعتيني خويا؟ واش سمعتيها؟ واش ما كتسمعش؟ راه قالت لك خرج اخويا، قال لك كيتباع شي دواء، كيتباع شي دواء لهاد الحالة، الدواء ديال هاد الحالة اخويا هي غادي تنوض تلبسها وتخرجها، الا ما خرجتيهاش راه غتبقى بحال شي راديو دو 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 دو، ما غتسكتش. يعني اخويا نصيحة مني نوض تخرجها، وتستاهل تخرجها لحقاش الدار كتقهر من الاخر. راجل ومرشو ما بغاوش يعطيو الطريق لسيارة الاسعاف. اخوان على ambulance ها هي، كاين ما كاينش اللي خويا لهاد الطريق. يلاه سير. راه ملي كتكون كدوز ال permis اول طوموبيل خصك تخوي لها الطريق هي l'ambulance. الشريف حيد من الطريق، حيد من الطريق، حيد من الطريق l'ambulance، حيدها من الطريق. انا شحال فيك ديال الخوف، حيد صاحبي من الطريق اصاحبي، حيد. سير سير اخويا سير سير، بركة من الفهامه، سير بركة. l'ambulance هي الاولى، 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 l'ambulance هي الاولى. صافي اخويا عرفنا l'ambulance هي ناري لصقوا بعضياتهم. راه قال حسن الفد، قال لك ملي تشوف شي واحد راكب على شي طوموبيل ساويه راه ماشي بالضرورة هو يكون ساوي، تقدر تلقاه هرقاوي باش نجيك من الاخر. شي زعما باطمه اللي خرجت حنين، ها هي متضامنه مسكينه، ها هي اختنا دنيا باطمه كتبان مسكينه، الله يكون معاك حبيبتي ويفرج عليك. قلبي معاك. تضربوا ليا ضربوا. يا حبيبتي قلبي معاك، كيطنز عليها. ليا قلبي معاك مسكينه. الله يكون معاك حبيبتي ويفرج عليك، قلبي معاك. حنينه باطمه، الله يكون مع من؟ مع بنت نجاة التاوو اللي ما احترماتش حق الاسبقيه بزاف، ولكن ما لم تشر الى الناس اللي يمكن لك تكتبي قلبي معاك والله يرحم اللي لم تاتي على ذكر اللي ما. ايوا حيت اخويا الناس ديال الفلوس ما يعرفوش، المهم كيعرفوها بعضياتهم هما، ما كيعرفوش الناس الاخرين كيجيوهم لا شيء، فهمتي؟ هذه هي خلاصه القول. والله يرحم اللي توفاو، وراه هذه هي الحياة، هي هذه. باش ديروا في بالكم بلي شي واحد عنده الفلوس راه ما يعقلش عليك، كيعقل على اللي عنده الفلوس، اللي ما عندوش الفلوس ما يعقلش عليه في خطره. Bizarre. حتى لهنا كنكون وصلنا لاخر ديال الفيديو. كيف العادة ما تنساوش واحد like، خلوا لي ارائكم كيعجبوني، كنتمنى تكونوا نشطتوا وزهيتوا معايا في هذا الفيديو هذا. ان شاء الله ما نبقاش نغبر ولا ما غنبقى نغبر. الناس اللي مازال ما تابوناو ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش une fois نلوح شي فيديو ولا شي حاجة يطلع عندكم بحال ال message. كنبغيكم بزاف، الله يسهل عليكم. اللي وصلت لهنا يكتب لي عيو نرجعوا لعيو. كنحبكم بزاف، ان شاء الله.